هاي بصراحة أول سنة أحضر المؤتمر، عجبتني كثير المحاضرات، محاضرات حلوة، محاضرين من كل مكان بالعالم، مكثف الكورس وفي كل المواضيع. أنا بصراحة أحب أشعة الأطفال، فحضرت اليوم الأشعة الأطفال كامل، كان في كثير معلومات حلوة يعني انبسطت كثير، وإن شاء الله قلت لك هاي أول سنة أحضر، إن شاء الله السنوات الجاية كمان لها أحضر لأنه كثير مؤتمر جميل.